Bonjour tout le monde, bienvenue sur Allo School. Donc, le chapitre de la chimie, c'est les réactions lentes et rapides. Transformation lente et rapide, d'accord? Donc, dans ce chapitre, je vais vous dire mais la plupart des choses, je vais les réactions d'oxydoréduction. Les déjà, je première année baccalauréat. Donc, comme elle a dit, nous allons بزاف علاش لأنهم غادي يهمونا في هاد la leçon هادي وفي la leçon اللي جاية إن شاء الله, d'accord? Donc, on commence. Donc, je vais vous faire le cours. Donc, on a les réactions d'oxydoréduction, expérience, interprétation et généralisation. Et exemple, conclusion. Les transformations lentes et les transformations rapides. Qu'est-ce que ça veut dire une transformation rapide? Qu'est-ce que ça veut dire une transformation lente? Et des exemples de ces deux transformations. Et les facteurs cinétiques, c'est-à-dire les facteurs qui influent sur la vitesse de réaction. Et l'application des facteurs cinétiques, c'est-à-dire comment accélérer une réaction ou comment stopper le blocage d'une réaction chimique. Et finalement, dans la deuxième vidéo, vous trouvez la correction des 4 exercices d'application. D'accord? Donc on commence par l'expérience 1. On émerge partiellement une plaque de cuivre dans une solution de nitrate d'argent, Ag+, NO3-. On constate la formation d'un dépôt d'argent sur la partie émergée de la plaque et on constate que la solution prend une coloration bleue caractéristique des ions Cu2+. Donc faites l'expérience هذه. شنو عندنا؟ عندنا un bécher qui contient une solution de nitrate d'argent. شنو هي النيترات d'argent? Il y a Ag plus NO3-. Donc on a émergé une plaque de cuivre. Le cuivre, la couleur d'elle c'est rouge briquet comme ça. Et bien sûr, on a la solution. Il y en a qui coulent incolore. Incolore. Donc après quelques minutes, شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بأن هذا البشر شنو اللي عندنا؟ وقعت لا كوروزيون ديال هاد لا بلاك. يعني مابقاش لو كويفر لا كونتيتي اللي حطينا في الاول هي نفسها اللي بقات. او ميم طون وقع لنا ان ديبو سور لا بلاك دو كويفر. لا بلاك دو كويفر بحال هكا تكون فيها فوقها واحد لو ديبو غري اللون ديالو غري هنايا. و لا كولور ديال لا سوليسيون ديالنا لا كولور دو لا سوليسيون ديالنا ولات لا سوليسيون بلو. هاد لا سوليسيون بلو شنو كتعني؟ كتعني يعني ولاو عندنا لي زيون Cu2+. وهاد لو ديبو هذا اللي تكون هنايا شنو كيعني؟ بانه تكون عندنا لو ميتال دارجون Ag. مزيان. دونك في الاول كانت عندنا Ag+, NO3-. وهنايا كان لو كويفر Cu. ومن بعد شنو تكونت Cu2+ و Ag. بيان سور باينه لوريجين ديال هاد لي زيون Cu2+ شنو هو سي لو كويفر سي Cu. ولوريجين ديال هاد لو ديبو اللي تكون هنا Ag شنو هو لوريجين ديالو هو Ag+. يعني Ag+ تحولت ل Ag و Cu تحولت ل Cu2+. كيفاش وقع هادشي؟ هذه هي اللي كتسمى اون رياكسيون دوكسيدوريدكسيون. علاش كتسمى اون رياكسيون دوكسيدوريدكسيون؟ لحقاش كاين واحد ليشانج دي الكترون. Il y a échange des électrons entre les espèces chimiques. Comment? On va voir comment. Donc, je vais prendre le tableau blanc pour bien expliquer. Voilà. Donc, on a le cuivre. Et quand on a la solution, c'est Ag+, plus NO3-. Après شنو ولا عندنا ان بشر اللي فيه داك البلاك دو كويفر تكون فوقها واحد لو ديبو اللي هو لو ديبو دارجون Ag. ولا سوليسيون ديالنا ولا الكولور ديالها بلو. هاد لا كولور بلو منين جايه من لي زيون Cu2+. حنا عارفين بان لي زيون Cu2+ هما اللي الكولور ديالهم بلو، هما اللي كيعطيو اون سوليسيون كتولي لا كولور ديالهم بلو. دونك في الاول كان Cu. هاد Cu شنو وقع له؟ تحول ولا Cu2+. يعني شنو وقع له؟ الى هادشي راه باين قريتوه ديجا.
هو ان هاد لاطوم ديال الكويف فقدات 2 الكترون باش تولي سي او 2 بلس. فقدات، عقلوا ملي تلقاو بلس يعني فقد، موا يعني اكتسب، يعني فقدات جوج ديال لي زيليكترون. يعني نقدروا نكتبوا هاد لا دومي زيكواسيون. علاش كتسمى غير دومي ايكواسيون؟ حيت غير بور اون اسبيس شيميك، وكنديروا ليكواسيون في لي فلاش في لي دو سونس. علاش؟ لحقاش ممكن ان سي او 2 بلس يكتسب 2 زيليكترون ويعطينا سي. هاد لا رياكسيون هادي شنو كتسمى؟ كتسمى سي اون اوكسيداسيون. Donc, la définition de l'oxydation, c'est la perte des électrons, la perte d'un électron au plus. Lorsque une espèce chimique perd un électron au plus, c'est une oxydation. Oxydation, d'accord? C'est une oxydation. Je vous de l'autre côté, on a l'ion Hg+, ومن بعد هذا l'ion Hg+, شنو عطانا Ag. يعني شنو وقع له؟ كايون واكتسب ان الكترون وشنو ولا اج. وحتى هنا هذه كتسمى دومي زيكواسيون وكتكتب في لي دو سونس. دونك هذه سي اون ريدكسيون، لا ريدكسيون دي زيليكترون. سي اون ريدكسيون دي زيليكترون، داكور. دونك on a deux demi-équations. L'équation bilan، باش نلقاو ليكواسيون بيلون ديالنا كنجمعوا هاد لي دو زيكواسيون. غير هما قبل ما نجمعوا هاد لي دو زيكواسيون toujours il faut faire attention فين les électrons. Il faut faire attention في les électrons. إلا شفتوا هنا عندنا 2 électrons، هنا عندنا ان électron. والالكترون ما يمكنش يبقى كيتسارى في لا سوليسيون. يعني ما يمكنش في ليكواسيون بيلون نلقاو فيها دي زيليكترون، جامي. ليكواسيون بيلون ما عمر ما كيكون فيها لي زيليكترون. علاش؟ لحقاش لي زيليكترون يا اما كينتقلوا من ديما كينتقلوا من واحد لاسبيس لواحد لاسبيس، ماشي كينتقلوا من واحد لاسبيس كيبقاو في لا سوليسيون كيدوروا بحال لي زيون. لا، لي زيليكترون توجور شنو كيكونوا في اون اسبيس شيميك. يعني هنا الا جمعت غادي يبقى لي ان الكترون شايط، ما يمكنش. دونك هنا هاد لي دومي زيكواسيون اللي فيها ان الكترون شنو كندير لها؟ كنضرب في جوج. دونك ملي غادي نضرب في جوج شنو غتولي نقدر بلاتي نكتبها كيفاش غتولي عاد نجمع. دونك شنو غتولي 2 Ag plus 2 électrons، ça donne 2 Ag. دونك ملي غادي نجمع هاد ليكواسيون مع هاد ليكواسيون، دونك شنو غتولي عندي؟ Cu plus 2 Ag plus، ça donne une flèche, seulement une flèche pour l'équation bilan, seulement une flèche. شنو غتعطيني؟ Cu2 plus 2 Ag. Et voilà. كيما كتشوفوا هنا لي زيليكترون ما بقاوش، ما كتبتهمش. علاش؟ لان عندي هنا 2 زيليكترون وهنا عندي 2 زيليكترون كنختزل ليهم ما كيبقاوش، داكور. دونك هذه سي اون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. اوكسيدو ريدكسيون، بيان. دونك نرجع للكور عاد نكملوا، مازال ما كملتش الشرح ديال لوكسيدو ريدكسيون. دونك هذا سي ان اكزامبل، دو لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. لان السي او تحول فيه سي او 2 بلس وقعت له اوكسيداسيون، و ا جي بلس اكتسب ان الكترون شنو ولا ا جي سي اون ريدكسيون، داكور. Voilà, donc, interprétation. Au cours de cette transformation chimique, le cuivre s'est oxydé en Cu2+, la demi-équation est les ions Hg+, sont réduits, c'est-à-dire la réduction, en argent métallique selon la demi-équation suivante. Les deux couples d'oxydoréduction participant à cette transformation هما هادو. قبل ما نوريكم les couples بعدا هما الاولين نعرفوا كيفاش كنكتبوا هاد لو كوبل هذا. دونك لي دومي زيكواسيون ديالنا شنو هما؟ عندنا سي او شنو عطانا؟ عطانا سي او 2 بلس 2 الكترون. قلنا هادي سي اون اوكسيداسيون. هاد لوكسيداسيون فيها واحد لو كوبل. شنو هو هاد لو كوبل؟ فيها لوكسيدون لو ريدكتور. l'oxydant هو Cu2+, le réducteur هو Cu. toujours كنكتبوا l'oxydant على le réducteur, toujours ما يمكنش نقلبوهم. الا قلبناهم سي فو، داكور. شكون هو l'oxydant? L'oxydant c'est l'espèce chimique qui capte les électrons. Elle capte les électrons. و Cu شكون هو؟ c'est le réducteur. شكون هو؟ c'est l'espèce chimique qui libère des électrons, داكور. وباش تعقلوا عليها نعطيكم واحد النويطه توجور ما عمركم تنساوها. هذا
اللي هو سي l'Occident اللي كيكون الفوق لحقاش هاد لو كوبل توجور كتكتب على شكل l'Occident على لو ريدكتور. توجور هذا اللي كيكون الفوق هو اللي كيكون مكتوب حدا لي زيليكترون، هادو هما لي زيليكترون. هذا اللي كيكون الفوق هو اللي كيكون مكتوب حدا لي زيليكترون، عمركم تنساوها. داكور. نمشيو للدومي زيكواسيون الثانيه اللي هي شنو؟ قلنا اج بلس خدا ان الكترون، شنو عطانا اج، وملي ضربنا في جوج ولا 2 اج بلس. داكور. بيان. دونك هنا شكون هو لوكسيدون؟ بيان سور اللي قلنا شكون اللي كيكون محسوب حدا لي زيليكترون، شكون هو؟ سي Ag+. Donc Ag+ qui a capté les électrons sur Ag. Donc les deux couples qui font la réaction, Cu2+ sur Cu et Ag+ sur H. D'accord. Les deux couples d'oxydoréduction participant à cette transformation sont Cu2+ Cu et Ag+ Ag. L'équation bilan, on a déjà خرجناها. L'équation bilan d'oxydoréduction est obtenue en ajoutant membre à membre les deux demi-équations précédentes. Ça va? Donc d'abord, nous voyons d'autres exemples. شوفوا معايا هنا. هذه la règle générale. شنو هي la règle générale? Chaque couple ox-red est caractérisé par sa demi-équation d'oxydoréduction. Toujours l'oxydant هو اللي كيكون plus un nombre des électrons كيعطينا le réducteur. Toujours l'oxydant plus un nombre des électrons qui atteint le réducteur. Ah ou l'axe. كيفاش العكس؟ يعني كتكون عندنا بحال هكا. Le réducteur كيعطينا l'oxydant plus n électrons. يعني واحد n électrons. يقدر n électrons, 2 électrons, 3 électrons, ça dépend de l'équation. D'accord? Une réaction d'oxydoréduction est caractérisée par un transfert d'électrons entre l'oxydant et d'un couple OX1 RED1 et le réducteur d'un autre couple OX2 RED2. C'est-à-dire ملي كتكون عندنا واحد لو كوبل بحال هكا OX1 sur RED1 OX2 sur RED2. دونك في الامتحان يعطيكم بزاف بحال هكا. عقلوا على هادي مزيان. جامي كتكون اون رياكسيون ما بين هذا وهذا، جامي اولا تكون رياكسيون ما بين هذا ما يمكنش تكون رياكسيون مع اوكسيدون وما يمكنش تكون رياكسيون مع ريدكتور الا في حالات خاصه نادره بزاف. داكوغ. دونك ما عمرها كتكون بحال هكا. دائما شنو كتكون لا رياكسيون ديالنا؟ كتكون يا اما لوكسيدون 1 مع لو ريدكتور 2 ديال هذا باش كيعطيونا هذا وهذا، كتسمى لا ريغل دو غاما، اولا العكس، اولا هذا كيتفاعل مع هذا باش كيعطينا شنو؟ هذا وهذا. دونك توجور كنمشيو هكا جنب، ما عمر ما كيتفاعل هذا مع هذا، ما عمر كيتفاعل هذا مع هذا. صحيح مفهوم؟ دونك هذه غير جينيراليتي نتوما تفهموها مزيان هنا. هادو دي زيكزامبل. écrire les demi-équations oxydoréduction pour chacune des couples suivants. Donc Al3 plus Al, c'est-à-dire Al كتوقع له une oxydation. شنو كيعطينا؟ Al3 plus 3 électrons، حيت عندي هنا 3 plus يعني فقد 3 ديال لي زيليكترون. اولا نقدر نكتبها العكس، نقدر نكتبها بحال هكا Al3 plus 3 électrons غادي يعطينا Al. سي لا ميم شوز، سا ديبون ديال لي رياكتيف. شكون مزيان تقول لي استاذ وانا باش عرفت واش ندير هادي ولا هادي في الامتحان على حساب شكون اللي عندك في لي دوني. واش لي دوني عاطينك Al هو اللي كيتفاعل ولا Al3 بلس اللي كيتفاعل؟ حنا نشوفوها دابا نيت باش تفهموها مزيان. داكوغ. ليكواسيون الثانيه Cl2 Cl-. Cl2 Cl-. هادي مزيان هادي. دونك الا لاحظتوا شكون هو اللي الفوق؟ Cl2 c'est le réducteur. Le texte c'est Cl-. Donc Cl-, le réducteur, dans Cl2. قبل ما ندير هاد الدومي ايكواسيون خصني نوازن. دابا شنو عندي هنا؟ شحال عندي هنا؟ دو اتوم دو كلور. هنا عندي غير ان اتوم دو كلور، دونك خصني نضرب في جوج. ملي غادي نضرب في جوج كتلاحظوا عندي هنايا دو شارج نيجاتيف، يعني جوج ديال ناقص، دو شارج نيجاتيف. هنا ما عندي حتى شي شارج، دونك جو دوا ايكيليبري اون اجوتون دو électrons كما قلت لكم اولا العكس. داكوغ. بوغ لي زالوجين شنو هما لي زالوجين؟ كاينه Cl2 sur Cl-, كاين I2 sur I-, وكاين Br2 sur
بار موان كاين بالنسبه للفلويور راك ما نهضرش عليه دابا بار 2 كلهم كيتكتبوا بنفس الطريقه بحال دابا مثلا بوغ اي 2 شنو عطانا 2 اي موان عطانا اي 2 لو ديود بلس 2 électrons pour 2 Br moins 2 ions de brome شنو كيعطينا le dibrome Br2 plus 2 électrons هادو كيتسماو لي زالوجين هاد لي زالوجين توجور كيتفاعلوا بنفس الطريقه دونك عقلوا عليهم سورتو اللي تلقاو في الامتحانات تلقاو هاد الثلاثه هادو تلقاوهم بزاف سورتو بالنسبه ليا تحط با مال دو فوا حتى في الوطني با مال دو فوا اوكي متفقين دونك هادي بقات لينا الاخرى ام ان او 4 موان مع ام ان 2 بلس هادي خصها شويه ديال العقل دونك غادي نخدموها بشويه علينا دونك غادي نمسح هادشي نتوما راه عندكم لا فيديو تقدروا تعاودوا تردوه بالنسبه لام ان او 4 موان دونك عطاونا هنا ام ان او 4 موان شنو كتعطينا ام ان 2 بلس اول حاجه عندي ان اتوم دو ام ان هنا عندي اتوم دو ام ان هنا دونك ما عندي ما نزيد عندي هنايا الاكسجين هنا ما عنديش الاكسجين شنو هي ليسبيس شيميك اللي كتكون توجور عندنا دون اون سوليوشن فيها الاكسجين سي H2O دونك جو بو اجوتي 4 H2O علاش 4 H2O باش نيكيليبري الاكسجين عندي هنا 4 ديال لي زاتوم دوكسجين حتى هنا خصني نزيد الاكسجين دونك 4 ولكن ولا عندي هنا هيدروجين هنا كاين الهيدروجين دونك شحال ولا ديال الهيدروجين 4 فوا 2 سي 8 دونك جو في اجوتي 8 H بلس تقول لي منين جبتي هذا H بلس استاذ كي درتي لها هذا H بلس علاش كنزيدها لان هاد لا رياكسيون سو في دون ان ميليو اسيديفي كما غادي نشوفوا دون ان ميليو اسيد او لا ميليو اسيديفي دونك ملي كنقولوا ان ميليو اسيد يعني عندنا هاد ليكسي ديال H بلس اون اكسي ملي كتسمعوا ميليو اسيد كما غادي نشوفوا في هاد لابليكاسيون هنا ان ميليو اسيد سيتادير كاينين بزاف ديال لي زيون H بلس كاينين في لو ميليو رياكسيونيل ديالنا داكوغ دونك نقدروا نزيدوهم بكل حريه ديالنا مزيان دابا من الناحيه ديال لي زاتوم ولا تنقاده دابا نشوفوا لي شارج الكتريك كتلاحظوا هنا عندي شحال من شارج عندي شارج وحده نيجاتيف غتقول لي ماشي 4 هذه راه 4 ديال 4 لي زاتوم ديال الاكسجين اما لا شارج هي هنا بالنسبه لي شارج بوزيتيف شحال عندي 8 ديال H بلس يعني 8 ديال لي شارج بوزيتيف الا جمعتي هادو مع هادو شحال عطاك موان او 8 ديال لي بلس غتعطينا هي 7 ديال لي بلس 7 ديال لي شارج بوزيتيف نشوفوا هنا شحال عندنا شارج بوزيتيف عندنا 2 شارج بوزيتيف سولون دونك ليكواسيون خصها تكون équilibrée يعني toujours la conservation des atomes en genre et en nombre et la conservation de la charge électrique واحد ليكواسيون توجور une équation chimique toujours كتكون équilibrée يعني كيكون نفس العدد ديال لي شارج الكتريك اللي كاين هنا هو اللي هنا نفس العدد ديال لي زاتوم اللي كاينين هنا هما اللي كاينين هنا دونك هاد ليكواسيون ماشي ايكيليبري من ناحيه لي شارج عندي هنا 2 شارج بوزيتيف عندي هنا 7 باش نيكيليبريها شنو نزيد لها غادي نزيد هنايا 5 ديال لي زيليكترون الا زدت 5 ديال لي الكترون يعني 7 بلس وزدت عليها 5 ديال لي موان الا جمعتيهم شنو يعطيك 2 شارج بوزيتيف وهنا 2 شارج بوزيتيف دونك ليكواسيون ديالنا ايكيليبري تقدروا تحفظوها مي انا وريتكم كيفاش تلقاوها ساي مفهوم بيان دونك هادو هما لي زيكزامبل ديالنا ندوزو لهاد لابليكاسيون écrire l'équation d'oxydoréduction entre les ions ferreux Fe2+ et les ions permanganates MnO4-. Au milieu acide, sachant que les deux couples d'oxydoréduction participant à sa transformation sont MnO4- sur Mn2+, et Fe3+ sur Fe2+. Donc, غادي نمسح هادي وغادي نعاود نخدمها. غنكتب لي كوبل اللي عندنا Fe3+ sur Fe2+. Et deuxième couple, c'est MnO4- sur Mn2+. مزيان دونك غادي ندير لا رياكسيون تقول لي باش نبدا واش Fe2+ ولا Fe3+ واش نبدا بهذا غتشوف في لينونسي ديال ليكزارسيس شكون هما لي رياكتيف كيكونوا عاطينك لي رياكتيف
écrire l'équation d'oxydoréduction entre les ions Fe2+, et les ions permanganate. يعني باش تبدا Fe2+. Fe2+ شنو كيعطيني؟ كيعطيني Fe3+. كيفاش دار ليها؟ فقد كان 2+، كان فاقد 2 هنا ولا فاقد 3 يعني بلس 1 الكترون. مع اش غادي يتفاعل Fe2+ مع MnO4-. دونك غنبدا به هو الاول MnO4-. شنو كيعطيني MnO4-؟ كيعطيني Mn2+. بيان. دونك كيما وزنت قبيله نعاود، عندي هنا الاكسجين 4، دونك جو في اجوتي 4 H2. ولاو عندي 4 ديال الهيدروجين، كيقولوا لنا هنا دون ان ميليو اسيد، يعني كاينين لي زيون H+ اون اكسي، دونك غادي نزيد 8 ديال H+. لي زاتوم مقادين، غنشوف لا شارج، دونك هنا عندي 7 ديال لي شارج بوزيتيف، هنا عندي غير 2 شارج بوزيتيف، جو في اجوتي 5 الكترون. صافي. دونك الدومي ايكواسيون الاولى والثانيه ناضيين. دابا خصني نجمعهم باش نلقى ليكواسيون بيلون. ليكواسيون بيلون قبل ما نجمعها توجور خصني نرد البال، قلنا شنو لي زيليكترون. عندي هنا 5 الكترون وعندي هنا غير ان الكترون، دونك ما يمكنش. شنو ندير؟ نضرب هاد ليكواسيون الاولى فاش نضربها في 5. شنو غادي تولي؟ دابا نقدر نجمع عادي، يعني شنو غتولي عندي 5. نقدر نبدا بهادو ولا بهادو بحال راه الجمع عادي. 5 Fe2+، كنجمع لي رياكتيف مع لي رياكتيف ولي برودوي مع لي برودوي. 5 Fe2+ plus MnO4- plus 8 H+, une seule flèche. شنو كتعطيني؟ 5 Fe3+ plus Mn2+ plus 4 H2. Et voilà l'équation bilan ديالنا. Je pense que c'est compris. بالنسبة la réaction d'oxydoréduction. D'accord? Bien. Conclusion. Un oxydant est une espèce chimique capable de capter un ou plusieurs électrons au cours d'une transformation chimique. بحالاش هاد les oxydants مثلا بحالاش qui peut capter des électrons بحال مثلا Cl2. Il capte des électrons pour donner Cl-, Cu2+, Al3+, Zn2+, Fe2+. Voilà. Un réducteur est une espèce chimique capable de céder un ou plusieurs électrons au cours d'une transformation chimique. Les réducteurs DL. Le réducteur DCl- c'est DCl2, c'est Cl-, Cu, Al, Zn, Fe. D'accord? L'oxydation est une perte d'un ou plusieurs électrons. La réduction est un gain un ou plusieurs électrons. Donc l'oxydation هي la perte des électrons. اللي كيفقد un électron. ولا réduction هي ملي كنكتسبوا des électrons. شي واحد كيكتسب des électrons. D'accord? باش نفهموا. مازال غادي نشوفوا d'autres exemples في les exercices. Donc هادو هما les réactions d'oxydoréduction. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه هادشي. Maintenant, on passe à la transformation rapide et transformation lente. Donc, la définition d'une transformation rapide. Une transformation rapide est une transformation qui se fait en une courte durée, de telle façon qu'elle ne peut pas suivre son évolution en fonction du temps avec les appareils de mesure. Transformation rapide هي واحد لا ترانسفورماسيون اللي كتوقع انستونطانيو، يعني ما نقدروش نتبعوها، كتوقع بالزربه طق طق صافي كتوقع. Je vais donner des exemples de réactions rapides. D'accord? اللي ما نقدروش نتبعوها لا بعينينا ni avec les appareils de mesure العاديين اللي كنعرفوا، mais avec les appareils haute technologie نقدروا نديروا لو سويفي ديال اي حاجه. D'accord?
Donc on ne peut pas suivre la réaction. يعني كتوقع بالزربه بحال مثلا هاد la réaction de précipitation. La réaction de précipitation اللي كنديرو فيها هذه ديجا درتوها في كوليج هاد la réaction اللي هي Ag+ كيتفاعل مع Cl- et ça donne quoi HCl. C'est une équation de précipitation. هاد l'équation ما يمكنناش نتحكموا فيها كتوقع بالزربه. كيكون عندنا هنا une solution nitrate d'argent يعني Ag+ NO3-. شنو كنزيدو عليهم solution d'acide chlorhydrique. L'acide chlorhydrique شنو هو سي H+ ولا H3+ plus Cl-. دونك هنا لا رياكسيون اللي كتوقع شنو هي كيتفاعل هذا مع هذا Ag+ plus Cl- كيعطينا AgCl كيعطينا واحد ان بريسيبيتي بلون كي نوارسي على لا لوميير. واحد لو بريسيبيتي كيكون في الاول بيض وملي كنقربوه لا لوميير شنو كيولي لا كولور ديالو نوار ان بتي بو نوار. داكور دونك هذه سي اون رياكسيون رابيد كون نو بو با سويفر على لو لوميير. بالزربه كتوقع بالزربه كيتكون داك الرصيد داك الابيض صافي. Précipitation de l'hydroxyde de fer. L'hydroxyde de fer شنو هو solution de chlorure de fer. هنايا درنا واحد لا solution de chlorure de fer. Le chlorure de fer هو هذا هو Fe3+ plus 3Cl-. Solution d'hydroxyde de sodium. L'hydroxyde de sodium هو Na+ plus HO-. هاد لا رياكسيون كتتم بالزربه. كيفاش كتتم بالزربه؟ كيتفاعل Fe3+ avec 3 ions de HO- pour donner Fe entre parenthèses OH3. D'accord? Pour donner FeOH3. C'est l'hydroxyde de fer 3. Donc c'est une réaction très rapide qu'on ne peut pas suivre à l'œil nu ou avec les appareils de mesure. D'accord? سريعه بزاف ما كنقدوش نشوفوها دغيا كتوقع ما كنتحكموش فيها. صافي؟ Bien. Maintenant on passe aux réactions lentes. Les réactions lentes, les هما غادي نشوفوا في الدرس والدرس الماجي بزاف. Transformation lente. Une transformation lente est une transformation qui se fait dans une certaine durée de telle façon qu'on suivre son évolution en fonction du temps avec l'œil ou avec les appareils de mesure. Réaction entre les ions durs et l'eau oxygénée, peroxyde d'hydrogène. Donc on a la réaction اللي كنديروها entre l'eau oxygénée et la solution acidifiée avec quelques gouttes d'acide اللي هو c'est la solution de iodure de potassium. انا نوريكم هنا la réaction كيفاش. دونك كيكون عندنا واحد لو تيوب ايسيل شنو فيه سواء كنديروا لا سوليسيون اللي لتحت ولا بحال نفس الشيء. دونك هنا كتكون عندنا واحد لا سوليسيون اللي هي K+ plus I-. شنو كنزيدوا عليه؟ كنزيدوا عليه لو اوكسيجيني H2O2 ماشي H2O. H2O2 سي لو اوكسيجيني او اللي كيتسمى peroxyde d'hydrogène. Donc هاد لا رياكسيون ني با رابيد. هاد لا رياكسيون تري لونت. بعدا نديرو لا رياكسيون عادي حنلاه. داكور نبداو ب I-. دونك اللي كيتفاعل هنا هو H2O2 avec I-. D'accord? Donc I-, ça donne quoi? Je pense déjà درناه كيعطينا c'est I2. Là, je suis en 2, donc je vais multiplier par 2. On a 2 charges négatives, donc je vais ajouter 2 électrons. Ça va? بالنسبة l'eau oxygénée H2O2. هذا شنو كيعطينا؟ كيعطينا H2O. Bien sûr, je vais équilibrer l'équation. Donc هنا عندي H2O2 هنا عندي جوج الأكسجين هنا واحد غنضرب في جوج. إلا ضرب في جوج ولاو عندي 4 ديال الهيدروجين عاوتاني هنا ما يمكنش. داكشي علاش شنو غنزيد هنا؟ غادي نزيد باش نلقى البلاصة فين نكتب بلس 2 H+. علاش زدت H+؟ لحقاش c'est un milieu acide. Dans un milieu acide. D'accord? La réaction se fait dans un milieu acide. Plus, il a là des charges positives, mais il y a des charges positives. Donc je vais ajouter 2 électrons pour choisir l'équation. Donc on va ajouter l'équation bilan d'ILI. Donc 2I-, ça donne I2 plus 2 électrons. On a 2 électrons, donc on va 2I-
plus H2O2 plus 2H+, ça donne I2 plus 2H2. Donc voilà la réaction. Donc في هاد la réaction شنو كيعطينا في les produits ديال هاد la réaction شنو هما الماء H2O qui est incolore ما عندوش une couleur و I2 le diode هاد le diode عنده واحد la couleur brune la couleur ديالو قهويه داكور ولكن حنا ملي كنديروا لا رياكسيون ديالنا شنو كنلاحظوا شنو كنلقاو بحال هكا في الاول ملي يلاه كتبدا لا رياكسيون ديالنا كيكون اللون ديالو صفر واحد شويه كيبقى غادي كيولي اورانج روج بريكي وهي غادي حتى كيولي اللون ديالو بغون علاش لان في الاول ما كيتكونش اي دو بزاف كيبدا يتكون شويه بشويه داكشي علاش كنقولوا سيت اون رياكسيون لونت عرفتي هاد لا رياكسيون داك البرودوي ديال بحال اتاي ملي كطيب كي في الاول كيكون لا كولور ديالو مفتوح ولكن لا قدام خليتيه في الكوزينه شنو كيدير لا كولور ديالو كتولي مغلوقه كيولي قهوي سي لا ميم شوز تقريبا نفس اللون ديالو داكور دونك في الاول كتكون عندنا واحد لا كولور كلير ومن بعد كتولي عندنا واحد لا كولور فونسي بزاف علاش لان في الاول كيكون عندنا لي زيون لي موليكول اي 2 هنايا قلال ولكن بعد شويه بشويه كيكسروا فبالتالي كيوليو عندنا لي موليكول اي 2 بزاف هما اللي كيعطيونا هاد لا كولور بلو داكور دونك il y a formation progressive du diode I2 caractérisée par sa coloration brune. On constate que la couleur du mélange réactionnel évolue progressivement du jaune au jaune foncé puis prend une coloration brune qui devient de plus en plus foncée en fonction du temps. L'équation bilan راه ديجا درتها معكم هي راه تلقاوها عندكم هنا في الكور. D'accord? Donc, c'est une réaction lente. Donc, on a vu les réactions rapides et les réactions lentes. Bien. Maintenant, on va voir les facteurs cinétiques. Définition. On appelle facteurs cinétiques deux paramètres capables d'influer sur la vitesse d'une transformation chimique. دابا حنا مثلا عندنا ان سوسيتي وبغينا نصاوبوا اليود باش حنا نديروا لا رياكسيون نبقى نسينوه بشويه عليه تيصاوب ما يمكنش خصنا شي حاجه باش ان هاد لا رياكسيون تولي بلو رابيد بالزربه اولا مثلا في اللابوراتوار بغينا شي رياكسيون تكون بالزربه دغيا ما نبقاوش حنا نسينوها الاستاذ يبقى جالس نتوما كتفرجوا لا بغينا لا رياكسيون توقع بالزربه دونك لي فاكتور سينيتيك شنو هما لي فاكتور شي حاجه فاكتور هي شي حاجه اللي ملي كتبدل لا فيتاس دو لا رياكسيون الا غيرناها كتبدل لا فيتاس دو لا سوا تزيد سوا تقل هذا كيتسمى ان فاكتور سينيتيك. Pour les facteurs cinétiques, on a deux. Il y a seulement deux pour vous. D'accord? C'est la température et la concentration initiale des réactifs. La température, qui m'a dit lorsque la température augmente, la vitesse de la réaction augmente. Et lorsque la température diminue, la vitesse de la réaction diminue. C'est-à-dire qu'il a la réaction à 100 degrés ou à 80 degrés, mais il a la réaction à 20 degrés Celsius. Donc il a la réaction à une température haute, يعني élevée, يعني شنو غادي يوقع ديك لا رياكسيون غادي تدوز بالزربه ولكن الا درنا لا رياكسيون فواحد لا طومبيراتور اللي هي قليله ديك لا رياكسيون غادي تتم غير بشويه داكور. On appelle facteur cinétique tout paramètre capable d'influer يعني يأثر sur la vitesse d'une transformation chimique. Influence de la température sur la vitesse de réaction. Expérience. Pour mettre en évidence l'influence de la température sur la vitesse de la réaction, on réalise l'expérience suivante. Donc, l'expérience, nous avons Na2S2O8, on a Na2S2O8, 5 ml d'une solution, on a 5 ml, يعني نفس la quantité. شنو درناها معايش مع une solution de iodure de potassium KI. شنو درنا؟ نفس لو ميلونج واحد درناه فواحد سخناه واحد فوق واحد البلاك شوفونط واحد خليناه في لا طومبيراتور العاديه داكور دونك هنا كيتكون دوك لو ديود اللي عاد دابا هضرنا عليه اللي في الاول ملي كيكون قليل كتكون لا كولور ديالو جون كلير وملي كيكون بزاف كتكون لا كولور برون دونك شنو كنلاحظوا من بعد لا رياكسيون كنلاحظوا بان هاد لا رياكسيون اللي هو فوق لا بلاك شوفونط اللي سخناه دغيا تكون اي دو بزاف داكور يعني ولات لا كولور ديالو برون يعني لا رياكسيون تري رابيد مي لا رياكسيون اللي خليناه في لا طومبيراتور امبيونط وما سخناهش
شنو قالوا مازال يلاه جون شويه بشويه بدا يتكون بشويه عادي ولا بغيو في الاخر. يعني هنا لا فيتاس دو رياكسيون اي فابل وهنا لا فيتاس دو رياكسيون اي تيلفي كبيره. علاش؟ لحقاش سخناه. دونك من هنا كنستنتجو كو لا تمبيراتور سي ان فاكتور سينيتيك. سي ان فاكتور سينيتيك. L'apparition de la couleur brune est plus rapide dans le mélange A plus C وهذا que dans le mélange B plus D. Conclusion. D'une manière générale, plus la température du milieu réactionnel est élevée, plus la formation est rapide et vice-versa. يعني la température العكس كون بردنا مثلا واحد فيهم غادي يبقى يتكون بشويه، غادي تكون لا فيتاس ديالو قليله بزاف بارابور لاخر. كون مثلا درنا لا كلاص هنا كون حطيناه في شي ماء مثلج. D'accord? On dit que la température est un facteur cinétique. Maintenant, on va voir pour la concentration. Même réaction. La même réaction. La solution l'oula, la solution الثانية عندهم نفس la concentration. تشوفوا هنا. Donc la même concentration, c'est 0,05 mol par litre. On utilise la quantité 5 millilitres, 5 millilitres. 0,05 mol par litre. درناهم مع واحد لا سوليسيون هنا السي. هنا لا كونسونطراسيون ديال لا كونسونطراسيون هادي سي 1 تساوي 0.1 مول باغ لتر. مي لا كونسونطراسيون ديال هذا سي 2 شحال كتساوي؟ سي 0.01 مول باغ لتر. يعني كتلاحظوا بان سي 1 كبر من سي 2، لا كونسونطراسيون ديال هذا كبر من ديال هذا. دونك شنو كنلاحظوا بان في لو تيوب اي سي اللي لا كونسونطراسيون ديالو كبيره كيتكون لو ديود بالزربه، وفي لو تيوب اي سي اللي لا كونسونطراسيون ديالو صغيره كيتكون لو ديود بشويه. يعني هنايا كل ما كانت لا كونسونطراسيون كبيره كل ما كتكون لا فيتاس دو رياكسيون كبيره. داكوغ؟ يعني الا درنا واحد الميلونج في الاول خدينا لا كونسونطراسيون فابل غادي تكون لا فيتاس فابل. الا عاودنا نفس لا رياكسيون بنفس لي كونتيتي د ماتيير، غير هو ماشي نفس لي كونتيتي د ماتيير، بنفس لي كونتيتي يعني نفس لو فوليوم، مي لا كونسونطراسيون كانت كبيره فلا رياكسيون غادي تولي بلو رابيد. علاش؟ لان لا كونسونطراسيون سي ان فاكتور سينيتيك. لا كونسونطراسيون سي ان فاكتور سينيتيك. داكور؟ علاش ما بغيتش نخدم معكم هاد لا رياكسيون؟ حيت غادي نديرها في لي زيكزارسيس. Observation, l'apparition de la couleur brune est plus rapide dans le mélange A plus C que dans le mélange B plus T. Conclusion, la formation du diode augmente avec la concentration initiale des réactifs. De façon générale, l'avancement d'une réaction augmente avec la concentration initiale des réactifs. On dit que la concentration des réactifs est un facteur cinétique. La concentration, c'est un facteur cinétique, comme la température. Comme application au laboratoire, la dilution. En diminuant la concentration des réactifs, on peut ralentir ou stopper une réaction. يعني إلا كانت عندنا واحد لا سوليسيون كونسونطري وبغينا لا رياكسيون نديروها غير بشويه باش تشوف، باش الاستاذ يديرها وتشوفوها بعينيكم غادا غير بشويه، دونك شنو يدير لداك لا سوليسيون؟ لا ديلوسيون. شنو هي لا ديلوسيون؟ كنزيدوا له الماء. ملي كنزيدوا له الماء لا كونسونطراسيون ديالو كتقل. الا قلت لا كونسونطراسيون يعني لا فيتاس دو رياكسيون ديالو كتقل. واش مفاهمين؟ D'accord? Ok. Maintenant, on passe à l'application des facteurs cinétiques. Accélération ou déclenchement d'une transformation chimique. De nombreuses synthèses industrielles sont des transformations lentes à température ordinaire. Les contraintes économiques obligent à les réaliser à température élevée. Synthèse de l'ammoniac, du trioxyde de soufre, synthèse organique. Pour accélérer la cuisson des aliments, on utilise un autocuisseur où la température est voisine de 110 degrés Celsius. يعني مثلا في لاندستري الناس اللي كيديروا في لاندستري كيصنعوا شي حاجه باغ اكزومبل كيصنعوا بلاستيك اولا كيصنعوا ان برودوي كيما بغا يكون او كنبغيو نطيبوا ولا شي حاجه توجور الفو الفي لا تمبيراتور كنكبروا لا تمبيراتور. علاش؟ باش داك لا رياكسيون تم بالضربه، لان في لاندستري الوقت ايغال لو كول فلوس. فهمتي؟ يعني كل ما كيتزاد الوقت كنخسروا بزاف، كل ما كيقل الوقت كنخسروا شويه. يعني حنا لا رياكسيون خصها تتم بالزربه، ما يمكنناش نديروا رياكسيون نمشيو للخدامين يبقاو جالسين يسينوها تتوقع. نو، دونك كطلعوا لا تمبيراتور باش داك لا رياكسيون توقع بالزربه. داكور؟ باش نربحوا الوقت.
ralentissement ou blocage d'une transformation chimique. Exemple, les aliments دانون الا شريتيه كتشدو كديرو في الثلاجه، الا حطيتيه في الشمس غيخسر. علاش؟ لان وسط دانون كاينين دي ميكرو بكتيري اللي فين كيوقعوا دي رياكسيون شيميك، سون دي رياكسيون شيميك، راه كتقراهم في الاس في تي ديال فيرمونطاسيون اي تو سا. دونك الا درتيه في الثلاجه لا تمبيراتور كتقل، يعني ديك لا رياكسيون ما كتكونش سريعه، كتكون لا رياكسيون تري لونت. داكور. Les aliments subissent sous l'action de micro-organismes. Les micro-organismes, c'est-à-dire les microbactéries, des réactions de dégradation altérant le goût et pouvant conduire à des toxiques graves pour la santé. Elles sont donc conservées au réfrigérateur 4 degrés environ et au congélateur 18 degrés Celsius environ. Donc ملي كنشريو دانون ولا شي حاجه مشتقات الحليب كنحطوها في الثلاجه، لان الا بقات برا الثلاجه تخسر. علاش؟ لان الثلاجه كتبرد، دونك كنهبطوا ديك لا فيتاس دو رياكسيون، كتولي لا فيتاس دو رياكسيون تري لونت. هادشي في الاس في تي. Les cellules et les tissus biologiques, spermatozoïdes, ovules, embryons, sont maintenus dans l'azote liquide à moins 195 degrés Celsius pour stopper les réactions biologiques et la division cellulaire. مثلا pour les analyses ديال les spermatozoïdes شنو كنديرو؟ كنشدوهم كنحطوهم في واحد البلاصه اللي هي بارده لموان 105 ناقص 195 دوغري سلسيوس. علاش؟ باش ما توقعش ديك لا رياكسيون بالزربه، داكور، وباش يبقاو كما حطيناهم في الاول، باش ملي نبغيو ندير لهم لي زاناليز نلقاوهم كما كانوا في الاول. D'accord? Donc voilà le cours, on a terminé le cours. Maintenant on passe aux exercices dans la deuxième vidéo. À très bientôt.